بسم الله وعلى بركة الله، راح نشارك معكم وصفة تقليدية جزائرية عريقة. شوفوا، بنينة، سهلة، توجد تمتم، خفيفة، mais في نفس الوقت قد ما راهي سهلة كاين بزاف اللي تجيهم صعيبة. وهنا يبقى سؤال مطروح: علاش؟ لأنه مقاديرها بسيطة وطريقتها تختلف من كل وحدة لوحدة. اليوم حنشارككم طريقتي وكيفاش تنجح لكم وتجيكم بنينة ونحي لكم الخوف تاع شربة بيضة ولا شربة بيضة. ندوزو على بركة الله، نبداو الوصفة. في طنجره نحطو الزيت ونزيدو نحطو سمن. اكو تعرفوا الماكلات التقليدية كامل سمن وزيت. En même temps عندي هنا نص دجاج مقطع مكعبات صغيره، حطيت معاه une cuisse تانيت. ندير الملح والفلفل الكحل ونقليهم. بعد ما نخليهم يتقلاو لي شويه، خديت زوج حبات بصل كبار قطعتهم على اربعه، قطعوهم بهذه الطريقه. زدت عليهم عويد تاع قرفه. بعد ما تقلاو لي très très bien، زدت مرقت. شوفوا هنا التمريقه، الكاسرونه ترفد لي ريتله ما، donc هنا مرقت بزوج ريتلات ما. خديت بوكي صغير تاع معدنوس، ربطته وزدته في الطنجره، غلقت عليها وخليتها طابت حوالي 20 دقيقة حتى طاب لي هذاك الدجاج. بعد ما طاب هذاك الدجاج نحيته، خليت غير البصل وهذاك الماء برك. هنا في هاد l'étape خذوا ال mixeur وميكسيو هذاك البصل مع هذيك المرقه حتى تولي لكم هكذا صافيه. عاودوا ردوا هذاك الدجاج مع العويد تاع القرفه. وهنا حن partager معكم une astuce. شوفوا، باش ما تغلبكمش ال vermicelle وتجيكم quantité ومن بعد تجيكم هذيك la sauce عاقده بزاف وكلش، هنا ال vermicelle تاعكم طيبوها في كسرونه في شوية ماء وشوية ملح وشوية زيت، خلوها طيب لكم عادي وصفوها من هذاك الماء، ومن بعد زيدوها بالعقل في المرقه، وراكم تشوفوا عينكم ميزانكم شحال تسحقوا في هذيك la quantité. كيما انا هنا كان عندي نص كاس تاع vermicelle طيبته، جاني سوا سوا. دوكا ندوزو للعقده. عندي هنا نص حبه قارص وعندي المعدنوس مقطع رقيق ونزيد عليها اثنين صفار بيض. هنا حذاري ديروا الحبة بيض كامله، نديروا غير الصفار في العقدة تاع الشربه بيضاء، ونحي شوية من هذيك المرقه نبردها ونزيدها مع هذاك ال mélange ونرميها كامل في الطنجره. هنا ما راح يصرى لكم هذوك الخيوطات تاع البيض، راح يكونوا راح تجيكم مرقه صافية وشابه وهذاك المعدنوس مقطع رقيق. ونخليها حوالي واحد ل5 حتى 10 دقائق تزيد تعقد شوية bien وتتقال شوية ونطفي عليها. هنا راهي واجده، ما تزيدوا لها والو. ومن بعد هي كي راح تبرد راح تزيد تختار. شوفوا هنا النتيجة تاعها، زادت بردت، زادت ريحت حوالي ساعة هكذاك، عقدت، اختارت. هنا نقول لكم ان شاء الله تجربوها، تعجبكم طريقتي. ما تنساوش ديروا حفظ للوصفه وشاركوها مع صحاباتكم.